Mon frère اسامه، تعطلتي على الناس، راه مقلقين. حموم، صافي. مقلقين. رمضان، رمضان مبارك كريم. رمضان مبارك كريم. عيد مبارك سعيد للمغاربة اجمعين. Alors اليوم كان جالسين تنشربوا هاد القهوة هادي ويطيح لي واحد السؤال. انا بغيت نسول الناس وهما اللي خصهم يجاوبوني، surtout في هادي خصهم يجاوبوني le maximum de réponses. واش الخدمة في les centres d'appel عيب؟ السؤال عرفتي تيحرقني في راسي، واش الخدمة في les centres d'appel عيب؟ علاش تنقول هكا؟ تنشوف بزاف ديال les groupes ديال الخدمة وداك الشيء، اللي تيبغيو يعايروا شي واحد تيقولوا ليه هذا باين خدام في centre d'appel ولا، علما ان les centres d'appel هما راه شركات très structurées، فيهم زعما كتخدم كتخلص، عندك les repos ديالك، عندك les jours off، عندك la couverture médicale santé، la CNSS، l'AMO، la mutuelle، des avantages sociaux اخرين، carrière d'évolution، كتقدر تبدا. دابا شنو السؤال ديال الناس؟ مالوش خاصهم يجاوبونا؟ علاش؟ علاش واش الخدمة في centre d'appel عيب؟ واش حشومه؟ وعلاش سؤال واعر. محقوره لهاد الدرجه؟ علاش؟ يلا جاوبونا الاخوان.